دونك نكملوا بغينا نديتيرمينيو لو روندمون ديال ديال الموتور ا اسونس اون فونكسيون ديال لو تو دانجيكسيون. هنايا الدراري رانا درت 4 نديرو 2 تي 2 هنا ماشي تي 4 راه غير قلبتهم. ديما عند هذا البلان في دماغي كنبغي نكتب الحاجه وكندير الاكس ديالها فاش كنكتب. دونك هنا من 2 ل 3 سي 3 موان 2 وهنايا فوالا هنا 2 ماشي 4 راه باينه. جو بونس غتكونوا رديتو ليها البال. يلا دونك دابا نكملوا اش غيولي عندنا. شوف هذه الا طلعت لفوق غتولي طو على بويسونس 1 موان غاما صافي. غتولي عندك هذه ايكالا 1 بلس شنو بلس تي 2 فوا طو على بويسونس 1 موان غاما ناقص تي 4 على تي 4 فوا طو على بويسونس غاما موان 1 موان تي 2. سي بون. يلا اجي معايا. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نفاكتوريزي بطو على بويسونس 1 موان غاما. اش غيولي عندك؟ غيولي عندك طو ديال ليسانس اش غيساوي لك؟ غيساوي لك 1. قبل ما نفاكتوريزي نخرج هذيك الموان صافي. نخرج الموان دونك موان اشنو تي 4 موان تي 2 على فوا طو على بويسونس 1 موان غاما sur T4 طو على بويسونس غاما موان 1 موان اشنو موان T2. دونك هادي اش غتساوي ايكالا 1 موان نفاكتوريزيو بطو على بويسونس غاما موان 1 صافي. 1 موان غاما باردون 1 موان غاما اش غيبقى عندك هنايا؟ دونك هنا ما عندكش غاما طو على بويسونس غاما موان 1 سيتادير غادي تقسم على طو على بويسونس غاما موان 1 وإلا قسمتي تطلع الفوق اش غتولي طو على بويسونس فوالا غنقسم على 1 موان غاما اللي غتولي غاما موان 1. دونك غتولي عندك هنايا تي 4 فوا طو على بويسونس غاما موان 1 ياك ناقص تي 2 سور تي 4 مضروبه في طو على بويسونس غاما موان 1 موان تي 2. مشات هذه مع هذه فينالمون شنو غنلقاو؟ فينالمون on trouve que le rendement اللي عندي يلا لو روندمون ديالنا شحال ديال ليسانس ايكال 1 موان طو على بويسونس 1 موان غاما صافي. فوالا l'expression ديال le rendement en fonction ديال l'auto d'injection صافي. et voilà l'expression ديال تو. غندوز دابا deuxièmement moteur à diesel d'accord. deuxièmement moteur à diesel moteur à diesel. دونك الفونكسيونمون ديال الموتور ديزل كيختلف على الموتور ا اسانس لانه في الموتور ديزل ما كيكونش عندنا البوجي كيكون غير البيستون بلس لو سيلندر داكوغ. عندي غير ان سيلندر زائد شنو بلس البيستون صافي. عندي سيلندر بلس شنو بلس البيستون. الوغ حتى هو عنده واحد الاربعه ديال لي رياكسيون او بيان اربعه ديال لي ترانسفورماسيون. الوغ الاولانيه الشباب كنمشي من 0 ل 1 بحال ليسانس غير كيختلفوا في شي حوايج. دونك من 0 ل 1 عندي لادميسيون ديال لو ميلونج كيدخل ليا لو ميلونج للسيلندر ادميسيون دو ميلونج داكوغ. هنا كاينه لادميسيون ديال الميلونج مفاهمين. من 1 ل 2 عندي كومبريسيون ادياباتيك دو ميلونج كتكون واحد لا كومبريسيون ادياباتيك دو ميلونج ادياباتيك du mélange d'accord. من 3 ل 4 ou bien من 2 ل 3 كتكون عندي combustion isobare. من 2 ل 3 كتكون واحد لا كومبوسيون واحد الاحتراق ديال داك الغازوال كومبوسيون ايزوبار. من 3 ل 4 كتكون عندي واحد لا ديتونت ادياباتيك اون ديتونت
ادياباتيك. انا غنرسم لكم هادشي دابا في دياغرام دوك لابيرون باش تفهموا اون ديتونت ادياباتيك، وغنديروا فاش غنديروا التمارين غادي نزيدوا تفهموا اكثر ان شاء الله. ادياباتيك داكوغ. اي من 4 ل 1 سيتادير كنرجع ليطا اللي كنت فيها كندير واحد لا ديتونت ايزوكور، ديتونت ايزوكور، ايزوشور ياك ايزوكور ولا ايزوشور. يلا دونك نرسم سيكل دو سيكل ديزل داكوغ. سيكل ديزل غادي نرسمو كيف ما رسمنا السيكل اسانس. على فكره هذاك السيكل اسانس يا اما كيتسمى سيكل دو بو دروشا ولا كيتسمى سيكل دوتو، حتى هي صحيحه، حتى كنسميوه حتى السيكل دوتو صافي. دونك غادي نمسح هذا الشيء وغادي نرسم هذاك لو سيكل ديزل. يلا نرسمو لو سيكل ديزل ونتبعوا هاد لي زيتاب هادو اللي قلنا كيطراو. انا غنصيفط لكم واحد لانيماسيون 3 دي باش تزيدوا تفهموا، لانني غنرسم واخا قبيله رسمت موتور اسانس ما غيكونش بان لكم بحال الا كانت انيماسيون 3 ديمونسيون. دونك غنديروا سيكل ديزل. الوغ سيكل ديزل اش كنطراسيو؟ فين كنطراسيو حتى هو في دياغرام دو كلابيرون بي en fonction de V. Donc قلنا من 0 ل 1 هنا كنديروا لادميسيون ديال لو ميلونج، كندخلوا هذاك لو ميلونج داكوغ. دونك من ال 1 فين كنطلع؟ كنطلع بواحد لا كومبريسيون ادياباتيك. هاي هي دونك طلعت بكومبريسيون ادياباتيك صافي. كومبريسيون ادياباتيك من 2 ل 3 كومبوسيون ايزوبار داكوغ. دزت بواحد لا كومبوسيون ايزوبار. ها هي من 3 ل 4 ديتونت ادياباتيك. ها هي ومن 4 ل 1 ديتونت ايزوكور. ها هي داكوغ. دونك هذا شنو هو في ماكس، هذا هو في مين صافي. فوالا لو سيكل ديال من ديال ديزل. ابارامون الديزل لي موتور ديزل غالبا المغرب غادي يتحيدوا من القدام، ما غيبقاوش لي فواتور ديزل، غيولي غير ليسانس ولي بريد والالكتريك، لان سيرتو الالكتريك لي فواتور 100% الكتريك ماشي حتى هيبريد 100% الكتريك. سيرتو مع البروجي اللي حط مسيو اليزامي ديال انك كتشارجي لا فواتور في 20 مينوت، و اوروزمون تبنات وزاره الصناعه في المغرب. دونك جو بونس ماشي غير سور كل المغرب غادي ينفتح على لي فواتور الكتريك. دونك مثلا اللي غيمشي مثلا دابا جيني الكتريك سيرتو في هذا لو كوتي هذا غيكون مطلوب في سوق الشغل من هنا لقدام، مستقبلا غادي يكون مطلوب داكوغ. لي زانجينيور في هذا ديال الجيني الكتريك في هذا لو كوتي هذا مفاهمين. المهم او اصلا دابا كيف ما قلت لكم المغرب غتحيد الديزل، لانه اصلا كانت واحد لا سوسيتي جات باغا تدخل دي ماطر دي موتوسيكل ديزل، يعني موتور بالدارجه غنهضر موتور مازوت داكوغ غازوال كيمشي بالغازوال. وكانت الدوله رفضات ما بغاتش هذوك لي موتوسيكل يدخلوا للمغرب. المهم بريف فوالا ليكسبرسيون او بيان فوالا لو سيكل ديزل ديالنا. دونك هنايا عندك كي ايكال 0 كي 1 2 ايكال 0 و كي 3 4 ايكال 0، وعندك هاد الكي من 2 ل 3 هي كي شود، و كي من 4 ل 1 هي كي فخوات. دونك هذه هي كي سي وهذه هي كي اف. جيسبر يكون هذا الشيء مفهوم. سيروا معايا دابا الروندمون ديال موتور ديزل. لو روندمون دان موتور ديزل، الروندمون d'un moteur ديزل. ولكم انا في الفيديو الجاي لانه فريمون ضرني ظهري الاخوان.
الفيديو الجاي نرتاح ونكمل لكم هادشي اللي بقى. دونك بقى لينا ديزل اللي عنده لي بريد يقول لي حتى هو باش نديرو معاهم، وغنديرو البومبا شالور هادوك لي ماشين ريسيبتريس بومبا شالور وريفريجيراتور، وغندير معكم التمارين ونصيفط لكم شابيتر ديال شونجمون دو فاز. صافي بون كوراج، الله يوفق.